سلام البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد ونهار جديد. اليوم غنشارك معكم النهار كي كيدوز عندي. غنبداو اول حاجة بهذا الروتين الصباحي اللي كنديروه كاملين، غير les produits اللي كيختلفوا. غادي ناخذ هاد الفرشة اللي خديت من مينيسو، وكناخذ الغسول اللي كنستعمل صافي، وكنشف وجهي وكندير ما ورد اول étape، ومن بعد كن hydrater وجهي مزيان. ضروري البنات من l'hydratation، ومن طبيعة الحال كندير l'écran solaire. ما تنساوش البنات، واخا تكونوا غير في الدار ديروا l'écran solaire ديالكم. كندير واحد baume à lèvres الترطيب ديال الشفايف حتى هما ما تنساوهمش، وكنرطب تحت العينين ديالي. هانتوما غتشوفوا كاع les produits اللي كنستعمل، واللي عندها شي تساؤل على شي produit تخلي لي commentaire، غنجاوبها بكل سرور وفرح. وخليكم معايا حتى الاخر تاع الفيديو باش تشوفوا كما قلت لكم كي كندوز النهار، الفطور، الغداء، ومن بعد غادي نشارك معكم les produits اللي يلاه عاد خديتهم جداد. كنتمنى الفيديو يعجبكم و partagيوه باش تكبر العائلة كما كنقول لكم ديما، و كنبغيكم بزاف. هنايا قرده درتها هنايا، وهنايا واحد la sauce كنديرها مع الدجاج كتجي واعرة بزاف. كندير بصله وكندير قزبر ومعدنوس وكندير الحامض مصير، كندير الهريسه وكندير هذيك الضامات نتاع فران شعره، وكندير خرقوم اصطناعي، كندير سكنجبير، الثومه، الخرقوم بلدي، وشوية ديال البزار، شوية ديال القرفه، حيت غادي ندير نخضرو بالزبيب. هو الزبيب درتو هنايا ما عرفتش يبان لكم، درتو هنا ودرت عليه الماء باش يطلق حتى كيتشحر الطاجين، وكندير هذاك الزبيب. هاد la sauce هادي كتجي واعرة، يا اما كنديرها ليه في الطاجين وكنصبو بالزبيب، او لا كنديرها ليه وكنديرو في الفران كيجي واعر واعر. جربوها وردوا عليا الخبار، ما تقولوش انا ماشي حادة، هانتوما العلامة. المهم غادي نغطي عليه هاد la sauce نشربها حتى نسالي، وغادي نشعل ليه ان شاء الله، وغادي تشوفوا الطاجين معايا. ومعايا المشتريات ديالي من Yves Rocher كما قلت لكم. هذا اول produit، هذا crème hydratante ديال le corps كما كتشوفوا بزبده الكاريتي. بغيت نجرب شي حاجة حيت كما كتعرفوا كنت كنستعمل هذا من Avon سميتو كا حتى هو بزبده الكاريتي، ما عرفت مالي انا مع زبدة الكاريتي. المهم قلت ليها شي حاجة تكون مجهده في l'hydratation، فاعطتني هذا. وخديت سيروم للوجه كان détox للوجه ها هو. وخديت من طبيعة الحال هذا حول العينين، خديت هذا حتى هو لقيت فيه promotion فخديته. هذا hydra végétal بالنسبة gel frais défatigant hydratant، بالنسبة للبنات اللي عندهم la fatigue، اللي عندهم سميتو les poches هذوك النفيخات ولا الهالات، خصهم يبداو les traitements ديالهم، ياخذوا كريمات hydrater هذيك البلاصة مزيان مزيان، حيت راه الا مشات حتى تكونوا التجاعيد وهذا فكتعطي واحد المنظر خايب. اول حاجة كيبان في التصاور. انا كان عندي هذاك المشكل، فالحمد لله مع les traitements دابا والكريمات فالحمد لله ما بقاش عندي بديك الحدة. ومن طبيعة الحال الماء البنات، واخا كاين الكريمات فخصنا نشربو مزيان. ندوزو ال produit الاخر. صافي هاد ثلاثة ديال les produits البنات اللي خديت من Yves Rocher وعطاوني معاهم هاد la trousse هادي زوينة صراحة، زوينة ها هي كتجي هكا من الداخل. وعطاوني هاد العكر هذا، عطاوني العكر. انا بعدا كيجيني في فمي orange وكيعطي واحد la brillance، فيه la brillance. حتى البنات من مينيسو خديت هاد الماسكات هادو. كاين معاهم ماسك ديال les points noirs ديال النيف، هاد ثلاثة ب25. خديت vitamine B5 و vitamine E و vitamine C. وخديت ماسكارا من Essence، كاع الماسكارات ديال Essence دوزتهم. المهم هاد ال mascara Volume Stylist ما عمري ما جربتها فقلت نجربها، كن consommer بزاف القطن. هذا فيه 120 وفيه 100% coton. وخديت من مينيسو نيت، خديت هاد concealer هذا كدوزيه كيجي ناشف شوية، كدوزيه وكت estomper بهاد الشويته هادي، concealer stick. وخديت هاد ال palette هادي، ديما كنقول غادي ناخدها، غنجربوا لكم تشوفوه زوين la couleur ديالو، وكيبقى واخا تمسحيه، حيت جربته تمايا عندهم، واخا تمسحيه كيبقى la brillance زويون. داير ما وصلش 50 درهم ياك. وخديت هادي واحد الشويته زوينة، هانتوما كديري ليها بحال هكا كتجمعيها وكتسديها، زوينة عجبتني هادي. هادي خديتها ب20 درهم. وخديت هذا ها هو الثمن ديالو 69 من بيس. صراحة عجبتني هاد la marque، les produits ديالها زوينين. من الكريم اللي فايت تشاركت معكم، هذا كديريه للفم وكديريه للحنيكات. فاجو بلاتي نحلو لكم باش تشوفوه كي كيجي غزال غزال بزاف. وصافي غادي نديرو هنايا تشوفوه، ها هو زوين زوين بزاف هذا البنات، كنصحكم تاخذوه. وانتيا كطلعيه هنايا بحال العكر، كديريه للفم ديالك الشنايف ديالك والحنيكات حتى هما. والثمن مناسب 69 درهم، وكيعطي واحد l'effet naturel البنات، احسن من les palettes. انا جربت وحده ديال اوريفلام وحده ديال فيتمي، ولكن هذا عجبني بزاف ملي كديريه على وجهك. هادشي اللي كاين البنات، كنتمنى الفيديو يكون خفيف ظريف عليكم، وما تنساونيش من like الى عجبكم، وتبارطاجيوه مع البنات وتدعموني، وشكرا بزاف. وحتى الفيديو اخر ان شاء الله، تهلاو في راسكم.